ضحكتيني يا ماما. صافي صافي، كوني هانيه. شد الروينه، واش المواعن ديال الغدا باقيين هنا؟ واش انا عايش مع الزوافريه؟ لا، غير صوت الجمهور هذا ماما. فين هو ال goûter؟ انا رجعني الجوع. هذا لا، غير واحد المشة. وانت من مشة راه تندوي معاك. هاد الصوت اللي سمعتي؟ لا لا لا، غير صوت مول النخال. وراك عارفه ماما، خاصني خدامه، بغيتي يديداتي يرتاحوا شويه، باغا نمشي ندير manucure، pédicure. شوفي بلاتي ماما، بقاي معايا على ما نمشي لبيتي، حيت نخاف يتلقاو ليا في الطريق. بقاي معايا. وراه قالت لك فين الاول خطبها واحد 10 سنين وتتعرف العقلية ديالها، ولكن انت ما كتسعفنيش. ديال من هاد الشنطه؟ ديال الخدامه. ويلي، فين هي؟ وهي كتبلاصي في الطوموبيل ديالها وجاية طالعه. Bonjour. با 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 با. شكون هادي؟ هذه الخدامة الجديدة اسراء، دي طاطا دينا تشوف الكوزينه. شنو هو هذا؟ حطها في الجول يا رياض. تبعيني. ديوني معاكم. خاصك مازال شي حاجة سيدي ميدو؟ لا لا، ما خصني والو، المهم هو انت تكوني مرتاحه. انا مرتاحة الا سيدي ميدو مرتاح. سير، الله يكرم، الله يرضي عليك. شتي يا tonton المدني، مني ولينا كنلعبوا في البطولة pro، طلع ال niveau بزاف. كنا كنتعذبوا في قسم الهوات. سيري يا دينا. الله يخليك لينا. ويلي ويلي، درتي يا ماسك ديال يشري ب 2000 درهم؟ 2000 درهم؟ مالو كيحيد ذنوب؟ الهضرة ماشي معاك حتى يجي خالك اللي مدسرك. كتبغي تبقي عار بوحدها اللي زوينة في هاد الدار. انساي اللي شي نهار عرفتيني، انساي ويلا bye او bye. الله، عرفتي وجهي صفا، كنحس بالزين خارج مني كيتقطر. اودي حنا راه ما خايبينش، راه غير الفلوس اللي ما كايناش. كيف كيقولوا في حد المثل الالماني: وبالمكياج كالقمر تبدو. فإن نزعته صارت مثل عبده. الله عليك يا فخر العرب، واسمع عبدو. حضرت الشياطين غابت الملائكه. ايوا الحمد لله من الشياطين فهموا راسهم وناضوا مشاو، ويلا bye. هذاك الماسك راه كيديروه الناس الكبار باش يبداو يبانوا صغار، انت اصلا صغيوره، شنو بغيتي تغبري؟ كانت حاطاه فوق من ال coiffeuse وركات من عليه: لا تتركوه في متناول الأطفال، وأنا طفلة، إذا الخطأ ديالها. قول لها ما تبقاش تقرب ليا ريحتي. وقول لها تاهي ما تبقاش تلبس ليا حوايجي. اش من حوايج؟ اين حوايج؟ وما لقيت ما نقول لها، بغيتي نبقى ساكته عليها؟